السلام عليكم عمي ابو عزب، كيفك؟ كيف صحتك؟ طمنا عنك عمي ابو عزب. اول شغله هي ماركة البراد، تمام؟ وهي راح اصور لك اياه من برا بعدين من جوا. هذا البراد بدي ابيعه، اذا عندك حواليك حدا للبيع، تمام عمي ابو عزب؟ هي كلياته البراد شغال مثل الصلاة على النبي، تمام؟ شايف عمي ابو عزب؟ وكبير يعني على الهوا. شايف عمي ابو عزب؟ طلع على الهوا، تبريده على الهوا شغال، ما فيه النكش عمي ابو عزب. بس عذر وحدة بس، هي التعلاي والطوطاي هي متشركة بس، تمام؟ اما البراد شغال بالصلاة على النبي، ما فيه شي. طلع عمي ابو عزب، البراد شغال كمان كذلك الامر هي، تمام؟ وهي بس هذا البراد عذره التعلاي والطوطاي فقط لا غير. طلع عمي ابو عزاب، هي البراد كلياته شغال، ما فيه النكش يا عمي ابو عزاب. شايف؟ طلع، شايف شلون عمي ابو عزاب؟ البراد موجود بأرناغوت كوي بالمركز، بأرناغوت كوي. شايف عمي ابو عزاب؟ البراد ما فيه النكش، بس قلت لك هي فقط لا غير، غيار الساعة بس، التعلاي والطوطاي، اما ما في شي مكسور طاول. طلع هي سحابتين، هي السحاب الثاني، تمام؟ كله ما فيه شي. وهي السحابة الثالثة، عرفت علي عم ابو عزاب؟ هي البراد كلياته. اللي حدا بده البراد موجود بأرناغوت كوي بالمركز. وعلى راسي يا عم ابو عزاب، عرض لنا اياه عندك بعد امرك.